يا كمال بيك ما فيني خليك تطلع على مسؤوليتي. دكتور أنا مش طالب منك أطلع من المستشفى على مسؤوليتك، أعطيني توقع لك وبطلع على مسؤوليتي. بس هيك عم تعرض حياتك للخطر كمال بيك. حياتي؟ يا دكتور الحياة مثل المرأة الخاينة، ما فيك تتركها لحالها. بول معرف روح جيب الورقة توقع لك وخلصني.